يا بريد اناشد وزير التجارة الى حاصرين الناس ببيوتها، وناس عمال اليوم بيوم اشتغلت تاكل، والما اشتغلت تسد الباب، وسدينا الباب الخاف من كورونا. زين الحصة وين مال الثاني ومسلمين فلوسها ولسه ما جايتنا وراح نطب الرابع. زين هم فقر وهم كورونا وهم ماكو، ايش تاكل العالم لحد؟ الله يقبل لكم. البرلمان ياخذ 100 مليون، والمتقاعد ياخذ له 300 بالشهر، والبطالة ماكو بطاله، عماله قعدت وسكتت. ايش تاكل وممنوع التجوال، ايش تاكل بالله؟ الاردن يودون ما كل البيوت، يودون مي للبيوت، احنا ماكو، الناس راح تموت قبل كورونا من الجوع. واحنا جاي نسوي تعاون بيناتنا، البيوت واحد يعطي واحد طماطم وتيت. احسن من الدولة. شو نسوي احسن من الدولة؟ الدولة ما بيها خير. احسن البرلمان. هسه على من يتعاركون الدولة البرلمان؟ يتعاركون على الباق، كرسون الميزانية ويخلونا كانوا دايحين بالولايات. ماكو انصاف، ماكو رحم، ماكو هذا الوزير ردوه، هذاك ما يردونه، نلعب خطيتنا احنا. هاي نلعب اميره، ما افتهمنا يا كبيرنا يا رئيسنا يا قايدنا، شنو هاي ما يصير. اعطوا حصة للعالم، خل تاكل ماتت من الجوع، الفقير مات. قمنا نتدين ونشتري نعطي الفقرة، شو نسوي بالله؟ حكومتنا ما بيها خير.